شو هاد العجب هذا؟ مي على حماق. شي الخوت فاش ناري قلنا شكون اللي لكم الوقت صورها؟ خيابت، راه vraiment الوقت خيابت و الانسان هو اللي خياب وتمرد على الفطرة وعلى الطبيعة، وهذه هي اللي كتنطبق عليها المقولة ديال عصي ربي وخالع عبدو. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ ça va كلشي مزيان؟ مراني اصحابي بخير. اليوم جينا عاوتاني فيديو جديد، فيديو اللي غادي المهم نقلبوا على بعض ال memes، نرياكتيو على شي حاجة اللي تفرحنا، شي حاجة اللي غتنسينا على بزاف الحوايج في الحياة اليومية ديالنا. المهم اول حاجة كنبغي نشكر اي واحد كيحط تعليق، واي واحد كيدير like، واي واحد كيبارطاجي، واي واحد كيفرحني من ناحية التعليق ديالو. والله حيتاش تتفرحوني بزاف قسما بالله. باش نكونوا واقعيين، احتراماتي لكم بزاف. ما تنساوش هذا الفيديو نوصلوه ل 100 like. بداو. امي امي على بلان. شوف ديالها الاخوان فيهم عده رسائل، وانا حتى رسالة من دوك الرسائل ما فهمتها، وهي راه كدير لي التنويم المغناطيسي باش تاكلو قبل ما تاكلو، باش تاكلو. امي على بلان، امي على مليكة. عنده اعاقه. شكلي. قلب دايما. امي على مسيش. بينتقم حسني ليه. صافي يا صاحبي، راه التحسين راه جات معاك، والله حتى جات معاك، صافي جات معاك، جات معاك. ارتاح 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 ارتاح. الاخوان هذا راه سبع عالك والحشيش، وانا تيبان لي بحال دوك الحكام القدامى ديال الصين، ربي ما تيشبع ليهم. أوه، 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 مالك أخويا، مالك أخويا، ناري مشات، ناري مشات. ناري. هذا راه طبق ديك المقولة ديال الضحك البناية، ولكن هادشي هذا راه تبرهيص الصراحة، حيتاش هو حط راسو في واحد الموقف صعيب. دابا شكون اللي غيفكو في هاد المواقف هذا؟ راه كاين بزاف ما يتقال تما، واحد القانون ديال المسطرة طويلة طويلة الإخوان. حرام وممنوع غير قانوني، التزوير يعاقب عليه القانون جنائيا في المسطرة المحكمية الدستورية. الاخوان ما بقى ما يتخبى. انا بصراحة شوف في ديك الوقت كانوا كيجيو عندي تيقولوا لي عافاك ورينا عطينا النقلة، تنقول لهم لا حرام. تخيلوا معايا بلي هادو كامل اللي حققوا مستقبلهم ولا باقي في النص. لا لا غاضحكي بصراحة، كنت كسول. الترند هذا راه دار ضجه عالمية الترند هذا. والبنات وعار عار الله، وعار عار الله. دابا هادي من بعد ما دارت هاد الحالة في راسها يسحب ليها ولات غزاله، ولات كاع باغا تعيش ما بيناتهم، وهي راه نسات باللي راه ممكن ياكلها السبع. الله يلا بلا. شو هاد العجب هذا؟ مي على حماق. شي الخوت فاش ناري قلنا شكون اللي لكم الوقت صورها؟ خيابت، راه vraiment الوقت خيابت و الانسان هو اللي خياب وتمرد على الفطرة وعلى الطبيعة، وهذه هي اللي كتنطبق عليها المقولة ديال عصي ربي وخالع عبدو. أمي! الحقيقة الكونية البيولوجية هو الإنسان يدير ما في جهدو ويخرج لنا القوة المحزوقية ديالو، باش يفك راسو. إلا ما جا راه ما غاديش يفك راسو. اري لا بلان. مشي مشى ليا جيبي لك ماما. الخضرة، جيبي الخضرة الزرقاء. واه شو كيولى ويلي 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 ويلي. بنادم خرج فمك، ها. واه ربي. ما بغيتكش هذيك المريض. واه سكتي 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 سكتي. واه ربي شدق وجهي. ويلي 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 غتفراكي غيولي لي وجهي زرق ويلي. واه غيولي لي وجهي زرق. يومي. دابا اش داكشي ما فهمتش. دابا اش ديك قمشه بسيطة، حريقة بسيطة. انا اسمع من اشتم. انا اشتم مريض. بزاف اخويا، كثرت كاع والله الا كثرت بالله. دابا شنو وقع بالسلامة؟ لا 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 لا. بارك عليا اختي من هذا الفيديو هذا، بارك عليا اختي. لا لا لا. بارك. خرجت على سلام. راسي. سلام. خرجت على راسي، خرجت على راسي. انا الاخوان كي شفت الفيديو فكرت واحد المقولة كان قال لي جدي، كي هو كنا جالسين، فهمتي، كنا جالسين مع الصداع الموسيقى وداك الشيء كامل، ما سمعتش شنو قال، والله ما سمعت. وهادي كتقول لي راه العين بنات ماشي امي يا امي على الحباق. اخوان هنا كنساليو، وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. تبارك الله عليكم، احتراماتي لكم، سلام.